بسم الله الرحمن الرحيم. هاي مثل ما لكم شايفين، هاي نحن بالأرض الثانية. هاي الأرض الثانية، شايفين ما شاء الله، بس هاي لسه ما جاهزة. هاي الأرض لسه ما جاهزة، كان لازم بدها 3-4 أيام يا جمعة حتى. ليش؟ لاجل هيك أغلبية أخضر، أغلبية أخضر. الجوز نظيف كتير، بس الأغلبية شو؟ أخضر. ليش لسه بدها؟ لأنه صاحب الأرض ما قدر يستنى، خاف أو شي، ما بعرف. العالم خايفين بتنزل مطر وما يحسنوا يدعسوا بالأرض جمعة أو جمعتين، مشان هيك، مشان بيهر الجوز، بصير ببلش الجوز بينتزع بالأرض. بس جوز على كل حال ما شاء الله كثير نظيف، شايفين كله أخضر، بس كثير كثير نظيف ما شاء الله. صوركم، ما حطول عليكم فيديو، اجى عندي شغل كمان أنا. ما شاء الله جوز حلو كثير. نسيت كمان اليوم، كمان نسيت والله اني صورتكم التراكتور هو عم يهز. ما شاء الله المنظر، جوز نظيف كثير. ما شاء الله الحمد لله. جوز مثل ما قلت لكم، على قد ما بتخدمه على قد ما بيعطيك. شايفين هلا هيك كل الجوز صار بالأرض. شو الحلاوة؟ إنه الجوز بس يستوي ما بيضر كثير، يعني ما بينضر الشجر، بس يستوي ما بينضر أبدا. مثل ما قلت لكم إنه بيت الحمل بضل. شايفين هاي بيت الحمل، شايفينه ما تأثر. نيجي على غير عرق. هاي بيت الحمل ما تأثر، هاي بيت الحمل ما تأثر. ليش؟ هاي بيت الحمل، شايفين هذول اثنين، هذول اثنين بيت الحمل ما تأثروا. هذا هو الجوز ما شاء الله الحمد لله. البرشة كلها هنيك عم تشتغل. أتمنى يكون نال إعجابكم هذا الفيديو. أنا اعذروني عندي شغل. وهذا هو الجوز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.